اليوم ان شاء الله بغيت نهضر معكم في واحد الموضوع اللي مهم بزاف، وكنتمنى انكم تسمعوني مزيان، وكنتمنى انكم تعطوني الراي ديالكم في الاخر ديال الفيديو. واخا انا صافي خديت القرار، ولكن واحد الجزء من هذا القرار ضروري تيبقى ديالكم نتوما، حيت كما قلت لكم في الدرس ديال وجود الغير، وجودكم نتوما ضروري باش نكون انا متواجد كمحمد المصراوي اللي كيدير فيديوهات. حيت كون ما كنتوش نتوما كتفرجوا فيا وكتشجعوني، ما كنتش انا كاع غادي نبقى ندير هاد الفيديوهات. المهم حبيت اننا نعطيكم بعض التحديثات على اشنو طاري في حياتي، ولكن قبل بغيت نقول لكم باللي صراحه كانت هذه من احسن الفترات في المسيره ديالي في يوتيوب، ماشي في يوتيوب صراحه ولكن في جميع البلاتفورم ديال السوشيال ميديا. وهذا الشيء كله بدا بفكره واحده، علاش ما نشرحش فلسفه الناس ديال الباك. ملي كلشي تتجي معقده، ماشي حيت هي معقده ولكن حيت الغالبيه هما اللي تعقدوها عليكم. علاش انا ما نشرحهاش بواحد الطريقه اللي تجيكم سهله وبسيطه، حيت هي سهله وبسيطه مع شويه بزاف ديال التماره والجهل. الحمد لله الفكره لقات واحد الترحيب كبير من عندكم، والفيديوهات تشافوا من عند الاف ديال الناس، وبسبب هذوك الفيديوهات الالاف ديال الناس قدروا يفهموا الفلسفه. وهذا الشيء انا بغيتك تطبقوه على حياتك كلها في جميع المجالات. بغيتك تثق في راسك وتقول هذا الشيء اللي معقدني في حياتي، ولا هذا الشيء اللي ما عرفتش ليه، ولا الاهداف اللي بغيت نوصل لها ماشي حيت انا مكلخ، ولا ماشي حيت ما قدرتش، يا اما فقط باقي ما عطيتش المجهود اللازم، ولا هي باقي ما لقيتش شي حد اللي يوريني غير هذيك البدايه ديال الطريق. حيت راه كيما فهمتي الفلسفه راه تقدر تفهم اي حاجه، وكيما واحد اخر وصل للاهداف ديالو حتى انت راه تقدر توصل للاهداف ديالك. وهذه رساله صغيره للناس اللي ما دوزوش مزيان، وصراحه حتى للناس اللي دوزو مزيان. الباك راه ماشي هو المستقبل، الباك راه واحد الباب من وراه بزاف ديال البيبان. الا شديتيه فراه ما كيعنيش بانه صافي قطعتي الواد ونشفوا رجليك، ولكن قطعتي الواد وباقي قدامك واحد البحر اللي كبير. وهذه ما بغيتكش تعتبرها واحد الحاجه اللي سلبيه، ولكن تعتبرها واحد الحاجه اللي زوينه، حيت راه كيما قدرتي تقطع الواد راه تقدر تقطع حتى البحر. وهذه هي احسن حاجه، هي فاش كتقاتل في هذه الحياه وكتوصل لهذاك الشيء اللي بغيتي وتتشوف النتيجه ديال هذاك المجهود اللي درتي. واكره حاجه في الحياه هي تكون واحد الانسان اللي ممل ما داير والو في حياته، قبل هي الخوال الخاوي تطلب الوالدين الفلوس في الصباح، وفي العشيه جالس في راس الدرب بلا اي هدف في هذه الحياه. ولا طفرتي كاع تمشي تجلس في واحد القهوه باش تلوح ستوريات في انستغرام باش تبان على الناس بانك تخسر واحد الفلوس اللي ماشي ديالك. تخيل دابا انت شي كتاب ولا شي فيلم البطل ديالو بحال هكا ممل، واش في نظرك غادي تفرج فيه شي واحد؟ واش في نظرك غادي يمشي يخسر عليه شي واحد الفلوس باش يمشي يتفرج فيه في السينما؟ طبيعه الحال حتى واحد ما غادي يتفرج فيه، حيت البطل والو ممل وما تيدير والو في حياته. علاش انا كاع بنتفرج فيه؟ انت راه هو البطل ديال حياتك، انت هو الشخصيه الرئيسيه في حياتك، ماشي الناس الاخرين اللي تتبقى مقابل. حيت راه الحياه الزوينه هي فاش يكون انت عندك اهداف كتضرب عليهم تماره وكتلقى هذيك النتيجه اللي كتسنى، هذيك هي الجائزه. حاول انك تلاقى مع ناس جداد، حاول انك تشوف الناس الاخرين شنو تيديروا لك انت تالف وما عرفتيش شنو بغيتي دير، اولا تعلم اي حاجه. هذيك الحاجه راه ممكن تولي الشغف ديالك، ولا ممكن تكون السبب فاش لقيتي الشغف ديالك. المهم بلا ما نطول عليك، القرار اللي قررت ناخذ هو انني قررت نحبس. بركه عليا انه بزاف منكم استافدوا من هذاك الشيء اللي كندير، بركه عليا انه بزاف منكم عرف باللي المشكل ماشي فيه ولكن كان خاصو هي هذاك راس الخير. ونيت صافي الامتحان ديال الباك هو داز، واخا ما حطوش لكم الوضع البشري ولكن على الاقل راجعت معكم السياسه. يعني ما كاينش لاش نبقى ندير فيديوهات ديال الفلسفه، داكشي باش غادي نقلبوا المحتوى، ومن هنا لقدام غادي يكونوا بلانات هاربين بزاف. ماشي حشومه عليك صديقي وصديقتي الاعزاء، من الصباح وانا تنقول لك باللي الحياه من ورا الباك راه ما كتساليش، بالعكس يلاه كتبدا. وانا نجي ونحبس فاش يسالي الباك، ما حشوماش عليك الظن بياض النص، وثق بانني نيت غادي نحبس، خصوصا انني لقيت ناس زوينين بحالكم اللي بغاو يقراو وبغاو يطوروا من راسهم وما بغاوش يكونوا ضحايا. شوف من هنا لقدام غادي يكونوا فيديوهات ديال الموتيفاسيون، فيديوهات ديال قصص هربانين اللي غادي تستمتعوا بهم ديال بصح، واهم حاجه غادي ناخذوا منهم العبار. غادي يكونوا فيديوهات على لونغلي كيفاش نتعلموها، غادي نجيب لكم دي زابليكاسيون هربانين غادي يعاونوكم باش تعلموها، غادي نديروا كتب اللي مزيانين اللي غادي خصك تقرا باش تقدر تطور من راسك اكثر. الا بغيتوا غادي نشرحوهم ولا نديروا لهم ملخصات، غادي نجيبوا اخر ما كاين في الاخبار باش نعرفوا اشنو طاري في العالم، باش ما يتمش الغسل ديال الدماغ ديالنا. وهذا الشيء كله باش نطوروا من راسنا ونوليو احسن من 99% من الناس، نكونوا واحد المجتمع ديالنا ديال التفوق ديال النجاح في جميع المجالات. حيت حنا في هذه القناه اكثريه مجموعين فيها الشباب والشابات، وحنا راه هما المستقبل ديال هذه الدوله. يا اما غادي نزيدوا بها للقدام يا اما غادي نرجعوا بها للور، وقبل غادي نزيدوا براسنا للقدام، غادي نزيدوا بوالدينا وبعائلاتنا للقدام. حيت حنا الله سبحانه وتعالى ما خلقناش باش نبقاو معكازين في هذه الحياه، نبقاو في الناس يعاونونا، ولكن باش نكونوا حنا هما اللي نعاونوا الناس. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. غدا ان شاء الله غادي يكون اول فيديو في المحتوى الجديد ديالنا، انا متاكد باللي غادي يعجبك بزاف. بغيتك تخلي جيم في هذا الفيديو تبارطاجيه مع صحابك باش يطلع الناس اخرين ويكبر المجتمع ديالنا. وخليو لي في كومونتيرات الاقتراحات والاراء ديالكم. كان معكم محمد المصراوي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.